من الصبح على اساس عود جاي اصير مثل ذولا الاجانب وهاي يشربون قهوة من الصبح ويقرون، واجيب واشرب اجيب واشرب، اخر شيء طلعت حنه. خلص الحنه. عمرك شفت شي باب عم يبكي؟ والله اذا اخلي بالي بالمعدل ها اطلع حتى 90، بس انا ما ادري اطلع صحيح. 90، معدل لان انا لا عندي يطلع. اشياء بالحياة اهم من الدراسه، مو اهم من الدراسه، بس اهم من هاي الاشياء. هاجر عيني، شنو رايك بهاي المسلسل اللي جاي نشتغل بيه؟ والله مسلسل. يلا هاي كافي، يلا. وحق هو الله ماكو الله، لو رايح على مرة كان هسه بطوني. انت شو وقت تدز الصور؟ شوفوا المطعم، شوفوا المنفس اللي يجنن، شوفوا طيبة، شوفوا المكان هذا بالحلة يجنن. عمي محمد. نوع جديد من السمك يتكلم نفس البشر. علاوي حبيب قلبي ابو حسين، انا خادمكم الصغير، انت عندك نقص بشخصي.